سلام، معكم كوزين دو شازا. ان شاء الله يا ربي راكم بصحه جيده ومهنيين يا رب العالمين. اليوم ان شاء الله راني حندير لكم وصفه اون غوسيت دو كيك. دونك وصفه الكيك ولا اون فا دير كيك با موسكوتشو باسكو مانيش حنخدمها في المول تاع الموسكوتشو. اون غوسيت تري فاسيل ويخرج لكم بومبي وشباب. دونك بور سولا هنا راني حاطه 4 حبات ولاد الدجاج كبار، اذا صغار حطوا 5. راني حاطه قريصه ملح وزيت دورانج كما راكم تشوفوا، وراني دايره ان فيغ دو سكر موان دو دوا، ناقص زوج صباعتين، يعني ما نعطيكمش بالغرامات نعطيكم بالكيسان. كاس هذا يرفد 250 مليلتر، دونك ان فيغ دو سكر موان دو دوا. دوق كيما مارفين نديرو، دوق انا نطلعو بالباتور حتى يفا دوبلي دو فوليوم يولي عندي ان ميلونج كريمو. دونك نضرب نحبس لا فيديو عجل الحس ونولي لكم. شوفوا الله يبارك، او دارنا هذاك الغيبون كيفاش سا تريبلي دو فوليوم ميم با دوبلي، وشوفوا كيفاش ولا كريمي. دوق انا هنايا هاد 4 كاس، عندي 4 كاس تاع زيت، دوق ندخلو هنا بالعقل كيما لا مايونيز في الخليط تاعنا. بعد ما جي راجوتي هذاك الزيت هنايا حندير 2 مغارف كبار تاع كريم فريش، هذه اللي نستعملها بالطوش، او بيان تقدروا تعوضوها بباطا ياغورت ناتور، بيسك انا هنا درت تمحبيت لو غو برك تاع التشينا ليبان. سينو تقدروا تستعملوا غو فرامبواز، كوخ الغو تاع لا فانيل، خوخ اللي حبيتو. سينو بلا كريم فريش واش نقول لكم، كيك فخامه عنده ان تري تري بون غو. ندخل المغرفه الاولى، فوالا، دوق نزيد المغرفه الثانيه ونضربو كاس فرينه. دوق انا نبدا ندخل بالعقل فرينه ونقول لكم شحال دالي هاد الكاك. كيما نقول لكم اشاك فوا لا فارين سا ديبون في واش، الا خدمتو بفرينه يعني كيما يقولوا من الافضل هاد لو كاك تخدمو افيك اون فارين دو نوعيه جيده باش يخرج لكم شباب. فوالا هنايا عندي ان باكي دمي تاع خميره تاع الحلويات، هاي ليك. دوق انا نبدا نخلط بالعقل كي نلحق للقوام نقول لكم شحال دات لي لا فارين وتشوفوا القوام خير. هنا سي بون، الكيك تاعي دالي كاس ونص فرينه. المهم لازم شوفوا تتحصلوا على هذا القوام. علاش قلت لكم لا كونتيتي تاع لا فارين يكذب عليك ما نقدرش نحددها، سا ديبون الحجم تاع الولاد الدجاج اللي خدمتو به، سا ديبون لا فارين اللي خدمتو بها. فوالا هاي ليك، شوفوا السائل ما راهو ثقيل ثقيل، ما راهو خفيف خفيف. دوق انا ما نطيبوش، دوق حندير لاستوس تاع لي مادلين، حنديرو في الفريجيدير على الاقل 3 سوايع حتى ل5 سوايع، سينو ليله كامله. شوفوا نتوما واش ساعدكم، قد ما يقعد قد ما خير. بعد ليله كامله هاوليك بيان سور غطيتو من الفوق بالبابي ترونسبارون، هذا الفيلم اليمونتير. فوالا شوفوا الخليط تاعنا كيفاش زاد تماسك، فوالا ولا شباب بغيون. ها شوفوا هذه هي لاستوس كيما بور لي مادلان، يجيكم موسكوتشو ولا اروع، ولا ان كاك ولا اروع. هنايا انا جي بري مول تاع الزجاج او يتباع او كاينو في الاسواق، دهنتو بشويه زبده، حطيته في الفريجيدير، شدت روحها هذيك الزبده، ودوق نرمي الخليط تاعي داخل الاناء، داخل بلوتو لو مول ديالي. اونتر طون لو فور راهو يسخن على نار متوسطه. انايا لا كويزينيير تاعي راهي تمشي برحمه الوالدين، سي با نيميروتي، على بالي بلي في الوسط هذيك هي الدرجه المليحه باسكو صافي دي زاني اللي نستعملها. نتوما شوفوا الترقيم تاع يعني الدرجه اللي تجي في الوسط، ما يحرق لكم ما يخسر لكم الطياب. فوالا بعد ما تطيب ان شاء الله، دوق انايا نزيد نسقمها هكا غير بالعقل، ما تحركوهاش بزاف. اللي يحب يدير له زبيب، اللي يحب يدير له لي فروي كونفي، لكم الاختيار. اللي يحب يخليه هكا تو سامبل، كاين تقدروا تخلوا شويه، تخلطوا له شويه كاكاو وترموه من الفوق يجيكم جوغ هكا ماربغي. فوالا دوق نحطها طيب ونقول لكم شحال شدت لي وقت وتشوفوا الريزولطا معايا. فوالا سمحوا لي مي شير زابوني، نسيت نقول لكم ان تروك كو تحكموا لا بوينت دو كوتو، هذه هي لا بوينت اللي كنت تشوفوا فيها راهي مشمخه بالخليط تاعنا، اي فو فيت هكا ان تري
شغل تقسموا الكاطو على نصفين فوالا باش كي يطيب يجي هكاك متشلفخ هكاك في الوسط. هذه حبيت نوريكم ثاني هاد لاستيس. حبيباتي هاوليك الموسكوتشو. شوفوا بعد ما طيبته، شوفوا الله يبارك كيفاش دار هذاك لو دوم، ها كيفاش تنفخ من الفوق، ما جانيش موسكوتشو بلا. راني وريت لكم لاستيس اللي لازم ديروها. شوفوا تاني العلو تاعو الله يبارك، ولازم يطيب هكا محمر بيان، ما يخدعكمش غير يدي لون قهوي كلاغ نتوما تروحوا تنحوه. بيان سور باردون افيك لا بوينت دو كوتو. شوفوا الا خرجتوها وصبتوه ناشف صافي دير سي بون طابلكم. انا درت له لا جولي تاع السفرجل ودرت له شويه هاد الرقائق هادوما. دوك نتوما باش حبيتو من الفوق وصولو اللوز ايفيلي نيمبورط كال مكسار غير بلا جولي دردروا عليه السكر كراس. دونك هذه هي ولا ان بو دو سكر كلاص نتوما فريتوها. دوك نقسموه كيف ونشوفوا بسم الله كيفاش خرج. ها شوفوا الله يبارك لونه صفر شباب. ولو فات نقولكم تخلوه يبات في الليل، هذاك لاغوم تاع التشينا ولا تاع القارص لاكو رايحين ديرولو il va s'imprégner فيه يولي encore خير وخير. ها شوفوا الله يبارك حاصون هاد لافايتين درت بها حاله انايا درتها حتى فوق الموسكوتشو. ها شباب طري ها نقسم لكم باش تشوفوا. ها شوفوا الله يبارك هاهي. جربوا الوصفه وقولوا لي الا ما نجح لكم ولا ما نجح لكمش، مي على بالي بلي ينجح لكم وتدعوا لي بالخير ان شاء الله. عجبتكم الوصفه تاع اليوم، جوزنا وقت ممتع كيف يا رب العالمين. نتلاقاو في وصفه اخرى avec d'autres astuces d'autres recettes. هي من عاش كنتو مع كويزين دو شازا. مع السلامه.